محمد العربي المازني. طيب، اي نعم، انا طيب افندي، اكثر واحد مستفيد بعد الثورة هو انا. سمعتوش الطيب عمل اعتصام جملة؟ اكثر ناس خدمنا وشنحينا وسخ العباد بعد الثورة، وجاتني عباد مسخه بعد 14 شهر. تعرف شنو؟ لكن تراهم في الوزارات والادارات والتلافز هكا يشعل، هو يجي قدامي نعمل له ضربه، تعرف حاله نكشفه له. حاجتين باهين اعماله الكل نجبدهم، العاملة ورا اختها. والله خدمنا الحمد لله ربي، زدمت عليا ليلة ومليله، ماكم تعرفوا عاد الحمام، ماكم شفتوا الكل كي خلقها ربي قلمات رصاص كيما جابته امه، لا فما وزير ولا سفير ولا عساس، كل كيف كيف. تعرف بن علي قلب منا والجموع هدت علي. واحد قال لي برسمك فيسع بجربي فيسع، سجدني شبيك؟ قال لي بجربي حك لي نظف شبيك؟ قال لي جايتني لجنة تقصي الحقائق. واحد اخر قال لي اسمعني خويا بالله، راني اعمالي انا اعمال كبيرة، راهو طيب واحد ما ينفعش، ماذا بيكم لموا ببعضكم 4 5 طياب وحكوا لي. تعرف انا نحك له، ها؟ وهي قروض خرجتها ماهيش خاصة، هي شيكات وهي كمبيالات، انا نحك عمل ايه؟ زيدني زيدني، اي نظفني يرحم والديك، اي ما نحبش يشدوا عليا شيء، اي زيد. انا عمل ودي راك نضيف لاباس، لا يعمل لي راهو مازالوا زوز قروض هاني حكم مليح. وقال لي براس ميمتك تعمل عليا مزي الكتف اليمين، حك بالقديره وعندي تصوير انا وليلى. والعكس بالعكس، ساعات يجيني واحد زوالي مسكين مرماجي يعلم بيه كان ربي، تعرف شنو؟ سطل ما يحكم فيه، قد ما نحك وسخ ربي ما تخرجش. واحد يجيني برفانات ودرا شنو واللحية محجمه وكوستيمي تعرف شنو تاريخه الكل نعصره له في سطل الكل اللاعب لا. والله خدمنا مليح بعد الثورة، انا بنيت على الدزيان. واحد صاحبي قال لي راهو ما تفرحش برشا، راهي فترة وتتعدى. عاد كي شفت الحكومة المؤقتة عرفت روحي باش نخدم مليح العام الجاي. والله العظيم تعرف شنو؟ يجيني ساعات واحد يبدا يقول لي بالله عندي المرفق لهنا، شفتوا المرفق؟ ايش بيه؟ راهو فيه زوز كمبيالات ومازالوا ما فوقوش بهم، كتعمل مزي يعطيني فركه باهي. راني حكيت لهم تعرف وشنو تحب؟ ماكم قلتوا نحبوا تطهير الاعلام، ها؟ وتحبوا تطهير القضاء، جيبوهم لي نوريكم فيهم. تعرف شنو؟ عمايلهم الكل نحاسبكم بهم في وسط لبنوات. دايوغ عملت موزع صوتي راهو طيبة domicile، كان تحشم ولا حاجة ما تحبش توري وجهك normal نجيك للدار. تكلم برك، اتصل على الرقم 14 14. اذا كنت سارق اضغط على رقم 1، اذا كنت كذاب اضغط على رقم 2، اذا كنت حاشيكم فاسد اضغط على رقم 3، اذا كنت تجمعي اضغط على رقم 7، واذا كنت طرابلسي اضغط على جميع الارقام. تو تشوف تو تشوف والله العظيم الرحمة لا راني اعمالك الكل ما نخرجهم لك حلال، اعمالك الكل نمشيهم سواقي هك متعدين. alors لا ننصحكم هاني تاكم تفرجوا فيه، اللي مازال مشكوك فيه وما نظفش روحه يجيني يجري نوصيك، ما كانش راهو كلمتين يجي نهار ونعملها بكم ونسكر الحمام. ونرجع لكلام محمد العربي المازني على لسان شكسبير، ها؟ فرغ كاستك في كاستي. تحية لمحمد العربي المازني. استنى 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 يا عمي طيب، استنى يا عمي طيب، نحن وقت تعملوا لنا حمام وحدنا.